اي تقنية عندها تجنن حنين، نازله صار لها تقريبا شهرين، مال شعر فد شي، يعني يحولون الشعر تحويله رهيبه. نادين، شو اسمه ال highlight؟ يا highlight؟ هذا اللي حاطته هنا لو اللي هنا؟ يا من عندهن اللي المدمع قصدك؟ والله اني حبيبتي قبل بديك الاولى جيتي مال ال event، الله لا يعيدها. وحده بنت حرام، وحده اثق بيها، هي صاحبة منتجات، وانا حوبتي دوم تبين بالعالم، اللهم لك الحمد. اثق بيها، قلت لها اريد بروتين الشعري، انا سد اسوي معالج بروتين كل سنة مرة. دزت لي هي هاي اللي عندها على اساس كوافيره تسوي الشعر وتسوي للبيت، دزت لي اياها وجابت هذا الجهاز مال التمليس، كلش خليته على حرارة عالية وعطبت شعري، عطبته كله كله. فمن شهر الثالث لحد الآن أني في علاجات، كورسات، مراحل، ليفلات مستمرة من علاج شعري. يعني شعري نصه وقع، قصيته 3 مرات، والله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل بيها، وبدزت لي اياها بشكم عين قذرة دمرت الشعري. والله اني شعري هيك كان، هسه شعري كلش اني ما عاجبني كلش. شعري كان ليه، شايفه الليه؟ والله العلي العظيم اكبر قراصه اشتريها الا تكمشه، اكبر قراصه ادور بالمحلات الشغال قربان. انا شعري تكمشه القراصه، بس اي شعر يتاذى يراد له دوره كاملة، يعني 365 يوم، سنة كاملة. بعد السنة الا تبين النتائج. هسه انا الحمد لله قبل السنة بينت، باعوا اللهم لك الحمد. هذا ال baby hair ذني كان اللي هنا، هسه شوف شلون طالع. وبعد وابقى سنة وسنتين لحد ما ارجعه مثل قبل. بدون كحل وايلاينر عينك تخبص. شكرا حبيبتي، شكرا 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 شكرا. اي والله مريح للاعصاب صراحة، مريح للاعصاب جدا جدا، مريح للاعصاب. انا شغلتين عندي راحة نفسية صراحة، انا دائما اسميها الراحة النفسية. صوت القرآن الصبح والجيم، يعني ذني صدق ذاك اسميه مضاد للاكتئاب، وهذا اسميه راحة نفسية. صوت فيروز ورا 10 اشغلها، احس relax هيك، تخليني اشرب قهوتي، اباوع من الشباك على الخضار، الشموع قدامي معلوقة، ريحة المعطرات مال البيت هيك، هذا الجهاز اللي يبخ كل شوية تجيني، اقعد على رواق رواق رواق، التليفون اسويه silent، اشرب قهوتي، ابقى لي ساعة ساعتين امخمخ رواق، اسوي update العقل، اخذ طاقة ايجابية هيك. صراحة كلش احب يعني اعالج نفسي روحيا يعني. تقتل كتل العين اقسم بالله، بيوت هجمتها، صحة دمرتها، ازواج فرقتها، اكو عين قذرة قذرة قذرة، كمية الوساخة اللي بيها والنجاسة تقتل بالمكان. ليش دائما واحد من يشوف اي شيء واللهم صل على محمد وآل محمد، هاي تقتل عين الشيطان كتل هاي الصلاة. سكتي بالمكان. اجت وحدة شهقت على شعري شهقة اقسم بالله ما عبرت 24 ساعة عليها، 24 ساعة ما عبرت عليها. هي بص نفس الصالون، نفس الصالون كانت قاعدة، بعدني توني بلشت تريد تسوي لي البنية شهقت ذيك الشهقة، بس فتحته كان شايلته هيك، فتحته فهيك نزل هيك يخبط، شهقت شهقة عليه. شنو هذا شعرك ما شاء الله عبالي باروكة. وانا اخذتها بطيب خاطر وحسن نية، ماكو بنفس اليوم. هي اجواء عراقية. اني اجواء عراقية، عندي انتماء قوي، اجوائي كلش عراقية، كلش احب هيك شيء، احب الاجواء. لان انا اول بيت قعدت بيه بامريكا كانت اجواء امريكية، اختنقت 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 منه. ترتيبه امريكي، style امريكي، اثاث امريكي، الله لا يعيده، اختنقت. عاد هذا البيت الثاني قلت انا رتبه على ايدي وانا اثثه على ايدي وانا كل شيء اسوي. ايش طالع اليوم؟ ما طالع شيء. بس احنا شنو، انا واقفة اسولف. خلينا نسوي الزلاطه مال الريوق. زلاطه الريوق عبارة عن حبايب قلبي افوكادو، خيار، شوي طماطه، وهذا الفول اقشره او اسوي له كله carb، وهذا السلطة مال ال olive. okay، تطلع زلاطه تموت. بعدين اخلي عليها التوابل اللي جبتها البارحة، شفتوها مال الافوكادو، اخلي عليها هاي التوابل. والله العظيم تاكلي لك ماعونين، اصلا هي وجبة كاملة. okay، انا صايمه من البارحة الساعة 7 قطعت الاكل. okay، راح اسوي مخلمه، شوية لحم مثروم وبطاطا وطماطه. نجي نقعد هاي القعدة العظيمة المباركة أمام الثلاجة، نقعد ركبة ونص. هاي القعدة اللي تقعدها كل النساء. نشوف شنو نريد. هاي الطماطة، هذا الخيار، نصف ليمونة، نعناع، بيض، بعد شنو؟ ها هي ينادي، ها هي يا افوكادو. ها داقول شيء مهم ناسيته، الافوكادو. okay، بعد شنو؟ بس. هذا طلعته من الفريز، لازم شوية اخليه حيل. Thank you so much قلبي، thank you لكم، thank you لكم، thank you لكم، thank you لكم. هذا زيت الزيتون، هاي الطاوة جاهزة. المي مالتي بالفريز خليتها. Oh my god. خلصت البحر، رحت جبت cheese، هاي اخر وحده. مساء النور حبيبتي، قصدي الصباح الخير بتوقيتي. ها عجبكم ال track؟ والله عمانة خوش اسوي اعلانات، والله العظيم، الله العظيم عمه اني خوش اسوي اعلانات للعالم. وكان من Target بنات امريكا، كان من Target ذاك يوم من طلعت كنت فاتحة live فيديو للبقاميع واشتريته، عجبني وهم زين طلع، يعني كلش يخبل باللبس، واهم من اللي يخبل باللبس.